اشتركوا في القناة وعملا صالحا ويقينا صادقا نعوذ بك من الموت وكربته والقبر وغمته والصراط وزلته ويوم القيامة وروعته اجعلنا نخشاك حتى كأننا نرى وأسعدنا بتقواك ومتعنا بعؤياك واجمعنا بنبيك ومصطفاك اجعلنا نخشاك حتى كأن نراك أسعدنا بتقواك متعنا برؤيات اجمعنا مع نبيك ومصطفات انصر الإسلام وأعز المسلمين أعلي لفضلك كلمة الحق والدين أهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين رد المسلمين إلى دينك رد الجميلة انصرنا على أنفسنا اللهم انصرنا على أنفسنا حتى نستحق أن تنصرنا على أعدائنا استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا ولا تخيب فيك رجاءنا اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا بلغنا مما يرضيك آمالنا ولي علينا خيارنا لا تولي علينا شرارنا ارفع مقتك وغضبك عننا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يرحمنا طفر قلوبا وأزل عيوبنا واكشف قلوبنا وتولنا بالحسنة واجمع لنا خيرين الدنيا والآخر أصلح أحوالنا ألف بين قلوبنا اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك الواسعة أمنا اكشف شر ما أغبنا وأهمنا على الإيمان الكامل والكتاب والسنة جمعا توفنا وأن تراضي عننا اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسة وعلى الصراط نورا وفي القيامة شفيعا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات دليلة وإمامة لفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما بعدت بين البشرق والمغرب اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والسلج والبرد إنك عفوا كريم تحب العفو فعكو عنا يا كريم تب علينا يا رحيم سامحنا بفضلك يا أرحم الراحمين متعنا بالنظر إلى وجه الكريم متعنا بالنظر إلى وجه الكريم متعنا بالنظر إلى وجه الكريم اجعلنا من الدذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانة الله وتحيتهم فيها سلام لا تآخذنا إن نسينا أو أخطأنا لا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنك من تدخل النار فقد أقزيتك وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ننادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاخفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأمرار وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تقزنا يوم القيامة إنك لا تتنف النعام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الكمال والإنعام يا ذا العفو والغفران سبحانك إذا كان عفوك يستغرق الذنوب فكيف يكون ردوانك وإذا كان ردوانك تزكو به النفوس فكيف يكون حبك وإذا كان حبك ينير القلوب فكيف يكون ودك وإذا كان ودك ينسي كل ما سواك فكيف يكون ردفك يا مجيب دعاء المتضرين يا ولي عبادك المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا منتهى أمل الراجين يا حبيب قلوب الصادقين يا خير من سئل يا أرحم من استرحم يا من لا يخطى عليه إغماب الجفون ولا لحظ العيون ولا ما استقر في المكنون كيف نستدل عليك ونحن في وجودنا مفتقرون إليك اللهم إنك قدرت وقضيت وأمت وأحييت وأمرضت وشفيت وعافيت وابتليت وأغنيت وأقنيت وأبحكت وأبكيت المرجع والمآل إليك نحن بك وإليك كل عزيز غيرك ذليل وكل قوي غيرك ضعيف وكل مالك غيرك مملوك لك العبادة وإليك التوجه ومنك الخشية وعليك الاعتماد لاحتكام إلا إليك ولا سلطان إلا لشريعتك ولا اتداء إلا بهداء كل شيء قائم بك وخاشع لك غنى كل فطير حز كل ذليل قوة كل ضعيف مفزع كل منهوف من تكلّى سمعت نطقة ومن سكت علمت سرّا ومن عاش تتفلت برزمك ومن مات فإلي منقلب إذا رأيت النبت في الصحراء يرمو وحده فاسأله من أرباك إذا رأيت البدر يسري ناثراً أنواره فاسأله من أسراك إذا رأيت النهر بالعبد الفرات جرى فاسأله من أجراك إذا رأيت البحر في الملح الأجاج طغى فاسأله من أطغاك يا رب لا يطيب الليل إلا بمناجاتك ولا يطيب النهار إلا بخمة عبادك ولا تطيب الدنيا إلا بذكرك ولا تطيب الآخرة إلا بذرك يا ذا العزة والجبروت يا مالك الملك والملكون يا من أمنت يونس في بطن الحور ونجيت موسى في التابوت وحفصت الحبيب محمداً بنسيج العنكبوت سبحانك أنت الحي الذي لا يموت اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عظي وأنصر من نصر وأرأف من ملك وأزود من سئل وأوسع من أعطى أنت الملك الذي لا شريك لك أنت الفرد الذي لا مد لك كل شيء هالك إلا وجهه القلوب لك مفرية والسر عندك علانية الحلال ما أحمل والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضي الخلق خلقه والعبيد عبيده وأنت الله الرؤوف الرعيم اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا اقطع حاجات الدنيا للشوق إلى لقائك وإذا أقررت أعين أهل الدنيا بدنياهم فأقرر أعيننا من رضوانك يا كاشف الأسرار يا مصفل الأسفار يا واهب الأعمار يا منشئ الأخبار يا مولج الليل في النهار يا معافي الأخيار يا مدار الأشرار يا ملقف الأبرار من النار والعار جد علينا لصفحك عن زلاتي قل لنا وإن لم تكن لأنفسنا لأنك أولى لنا ومتعنا بالنظر إلى وجهك لا تهجرنا بعد وصلك لا تبعدنا بعد قربك لا تكردنا بعد روحك قد عادينا أعداءك فيك فلا تشمتكم بنا لتقصرنا في حقك ولينا أصفياءك لك فلا تحشنا لهم لسهونا عن واجبك ما رزقتنا مما نحب فاجعلت عوما لنا فيما تحب وما زويت عنا ما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموال صنوا جونا باليسار ولا تبزلها بالإختار فنسأل شر خلقك ونبتلى بحمد من أعطى وذن من منع وأنت من طوقهم ولي العطاء وبيدك وحدك خزائم الأرض والسماء اللهم إلا نعوذ بك من الخوف إلا منك ومن الذل إلا لك ومن الفقر إلا إليك نعوذ بك من عبال الداء ومن شماتة الأعداء ومن السلب بعد العطاء اللهم إنا نبرأ من الثقة إلا لك ومن الأمل إلا فيك ومن التسليم إلا لك ومن التفويض إلا إليك ومن التوكل إلا عليك ومن الطلب إلا منك ومن الرضا إلا عنك ومن الصبر إلا على بلائك نسألك خفايا ربك وفواتح توفيقك ومألوف برك وعوائد إحسانك وجميع سترك وروح قربك وجفوة عدودك اللهم احرسنا عند الغنى من البطر وعند الفقر من الضجر وعند الكفاية من الغفلة وعند الحاجة من الحسرة وعند الطلب من الخيرة وعند المنازلة من الطغيان فإنه لا عز إلا في الظل لك ولا غنى إلا في الفقر إليك ولا أمن إلا في الخوف منك اسقنا الغيس ولا تجعلنا من القانطين ولا تؤذكنا بالسنين ولا تؤخذنا بفعل المسيين يا رب العالمين يا رب قد عجز الطبيب فداوين يا رب قد عمل فساد فنجينا يا رب قلت حيلة تتولنا ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤخذنا إن نسينا أو أخطأنا ولا تعاملنا بما فعل السفاء منا توفنا غير فاتمين ولا مفلومين اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقبل توبتنا وأصلح قلوبنا وارحم ضعفنا وتولى أمرنا استر عواتنا وآمن روعاتنا وآمنا في أوطاننا وبلغنا لما يربي فآمالنا اختم بالصالحات أعمالنا أعطنا ولا تحرمنا أكرمنا ولا تهمنا آتلنا ولا تؤثر علينا أرضنا وارضعنا كن لنا ولا تكن علينا تقبل منا إنك أنت السميع العليم توب علينا إنك أنت التواب الرحيم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاسنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا واجعل الحياة زادا لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية رطر قلوبنا من المطار وأعمالنا من الغياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة أغننا بالاستقار إلي ولا تسخرنا بالاستغناء عنك أسبر عوراتنا وعورات جميع المسلمين لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرتك ولا فما إلا فرجتك ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين ألزمنا سبيل الاستقامة لا نحيل عنها أبدا وهدنا بصالح الأعمال لا يهدي بصالحها إلا أنه ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر